ده بريست ده؟ انت قلت ده ايه؟ بريست بريست الايه؟ فرنسي. صح. 50 جنيه والله. 50 جنيه. تاني واحد. النجم الاحمر. صح. 100. كده 100. يا حلاوه. انا كنت فاكرهم صعبين. شربتها يا كروديا. ده بتاع كرواتيا، دينامو بوخارست. لا قول اسمه. ما هو بتاع كرواتيا، هو دينامو بوخارست الكرواتي، حاجه زي كده. هو بتاع كرواتيا. هو بتاع كرواتيا بس اسمه ايه؟ هو بتاع كرواتيا. اسمه ايه بقى؟ زغرب. افتكرت صح حاجه كده. اسمه ايه بقى على بعضه؟ انا مش مجمع حاجه زغرب. اسمه صعب. لا مش هساعد عشان انت طلعت شاطر. 25 مثلا. 25 جنيه واساعدك؟ ماشي. اسمه انت قلت اول كلمه ايه؟ دينامو. دينامو زغرب. كده 125. ده بولونيا. بولونيا الايه؟ الايطالي. انت في ايه؟ صح. كده 175. 175. هديك واحد كمان ب 25 جنيه عشان نقفلهم 200. تمام. ده ريال بيتيس. ايه على الشطاره دي؟ ثاني. ايه على الشطاره دي والله. كسبت 200 جنيه. شكرا يا استاذ محمد. عفوا يا حبيبي.